السلام عليكم. تمرين اليوم تمرين كلاسيكي في هاد لي زابليكاسيون لي زونسومبل. كتضع رابط التمرين في هاد الديسكريبسيون الفيديو، كذلك بالنسبة للدرس. سنجيب عن أسئلة هاد التمرين، ولكن سنعيد ترتيب الأسئلة فقط. سنحتاج بعض الأمور خصنا نكونو عارفينها قبل ما نبداو نجاوب على الأسئلة. دونك أول حاجة خصنا نكونو عارفين شكون هي أين ابليكاسيون، ثم شكون هي ليماج ديريكت، ليماج ريسيبروك. هادو نجاوبو عليهم ولا سنبين هاد التعاريف باش نبداو نجاوب على الأسئلة. ثم بيان سور une application injective هي application surjective. بعدا شكون هي une application؟ مثلا نعطيك F من R dans R et qui associe à chaque élément X كتعطي هاد دونك واحد على X moins 1. Est-ce que celle-là, f, ici que c'est une fonction, une application quoi. F en effet n'est pas une application, c'est une fonction, mais pas une application. Une fonction, à chaque élément de l'ensemble de départ, il lui associe une image au plus. يعني تقدر تعطيه une image، تقدر ما تعطيه حتى شي image. بحال هذا هنا مثلا واحد ما عندوش une image. Donc ça c'est une fonction, pas application. Application, chaque élément de l'ensemble de départ, il lui associe une unique image. une unique image يعني خصها تعطيه واحد الصورة وتكون unique. هذه هي une application. دونك لا بالنسبة لهاد اف هي فونكسيون، لا حددنا لها دومين دو ديفينيسيون، مثلا خرجنا الواحد، انا ذاك نقدر نهضر على انها une application. Alors on commence. عندنا soit E et F deux ensembles donc et F كتنتمي l'ensemble des applications من E dans F. Montrer que quel que soit A qui ينتمي ل P de E، on a A ضمن l'image réciproque de F de A. من بعد حنا نعيد الترتيب ديال الأسئلة. غنفترضوا أن F انجكتيف، ونبينوا عاوتاني أن l'image réciproque de F de A ضمن A باش نستنتجو التساوي. يعني باش نستنتج التساوي ديال مجموعتين خصني نبين وحدة ضمن الأخرى. بالنسبة الأولى هاد أن A ضمن هادي ما نحتاجش أن F انجكتيف. في الثانية باش نبين أن ليماج ريسيبروك دو F دو A ضمن A غنحتاج أن F تكون انجكتيف. من بعد فاش نبين التساوي غنبين ليكيفالونس، أن إلا كانت عندي A كتساوي ليماج ريسيبروك دو A فإن F غتكون انجكتيف. قبل ما نمروا لهاد B نجاوبوا بعدا على هذا ترتيب الأسئلة. Alors soit A donc qui appartient bien un élément qui appartient à P de E. donc عندنا قلنا أن F ما بغيتش نعاود نكتبها، أن F est une application من E dans F. F une application من E dans F. donc غناخدو élément باش نبين أن A ضمن ليماج ريسيبروك دو A. غناخد élément من A ولقى كينتمي لهاد ليماج ريسيبروك دو F دو A. alors soit X qui appartient à A. donc هنا فاش غنجاوبو ليماج ديريكت. donc هاد F قلنا كانت application elle donne à chaque élément de l'ensemble de départ une unique image. donc F de X c'est لمن غينتمي ل F de A. donc X ينتمي ل A donc F de X. donc F ضروري ما تعطيه إيماج، ينتمي F de A. لأن الديفينيسيون شكون هي ليماج ديريكت؟ ليماج ديريكت هي دونك هي هاد لونسومبل X لكل X كينتمي ل A F de X.
اي اليمون من ا غتعطيه اف غتعطيه اون ايماج، هذه ليماج ديريكت. بالنسبه ليماج ريسيبروك غنشوفوها فيها شروط، يعني سيتادير اكس لمن كينتمي اف دو اكس كينتمي لاف دو ا، يعني اكس ينتمي ليماج réciproque de f de a. هذا هو لا ديفينيسيون ديال ليماج ريسيبروك. عندك x ليماج ريسيبروك هي x ينتمي إلى e لونسومبل دو ديبار، يعني f de x تكون عندك f de x كتنتمي ل b. حنا عندنا هنا f de x كتنتمي ل f de a هو b، يعني x كينتمي ليماج ريسيبروك، ليماج ريسيبروك دو f de a. نشرحوها. عندك هنا بي، انا نصوص هذه او هذه اف، ياك عندك بي ومكتوب على شكل اف، صورة ديال شي اليمون اكس، خصو يكون مكتوب على شكل واحد الصورة، يعني اف دو اكس كنتمي ل بي، يعني راه اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو بي. لو كان لان يقدر يكون عندك شي اليمون من هنا من بي ما مكتوبش على شكل شي صورة، يعني ما عندوش شي انتيسيدون، يعني هذاك اكس هذاك العدد اللي عندك او هذاك التعبير اللي عندك ما مكتوبش على شكل اف دو كيلك شوز، n'a pas x نتاعو باغ اكزومبل n'appartient pas دونك اولا ما كينتميش، ما عندوش شي سابق في ليماج ريسيبروك بهذا المعنى هذا، ما ندخلوش اكس. ولكن الا كان مكتوب على شكل اف دو كيلك شوز دونك راه باغ اكزومبل اف دو اكس، دونك اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو بي، يعني ليماج ريسيبروك هذه دو بي الا كان مكتوب على شكل اف دو اكس. حنا عندنا هنايا دونك اف دو اكس ينتمي ل ا، دونك اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا، لان اف دو اكس مكتوبه على شكل واحد صورة. هذا هو لا ديفينيسيون ديال ليماج ريسيبروك، يعني ماشي اي عنصر كاين دونك في مجموعة الوصول راه باغ اكزومبل راه يمكن نلقاو له شي انتيسيدون في ليماج ريسيبروك، نو خصو يكون مكتوب على شكل صورة تاع شي تعبير. الوغ دو حنا لقينا الا كان اكس كينتمي ل ا on a trouvé que x كينتمي l'image réciproque de f de a. Donc d'où donc a est inclus dans l'image réciproque de a. attention هنا ما كنهضرش على التطبيق التقابل، هذيك باش كتكون اف بيجيكتيف، هنا ما كنعرفوش هاد اف واش بيجيكتيف او لا، لذلك كنستعمل هاد المصطلحات image direct image réciproque. مانتونو غنبينو ان الا كانت اف خصها تكون اف انجكتيف، فان ليماج ريسيبروك دو اف دو ا انكلي دون ا. دونك دو لا ميم مانيير الوغ سوا دونك هذه صيغة الثانية صيغة التمرين نستمر. الوغ سوا دونك ا qui appartient donc à P de E. Et supposons que هاد F est injectif. غنشوفو علاش غنحتاجو هاد est injectif. Et montrons maintenant que l'image réciproque de f de a est inclus dans A. donc باش نربح شوية ديال الوقت. دونك غنختار كما قلنا باش نبين واحد المجموعة ضمن مجموعة أخرى، كنختار إليمون من هاد المجموعة اللي بغيت نبين أن l'image réciproque de f de a ضمنها. دونك غنختار soit x qui appartient à l'image réciproque de f de a. دونك مادام اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا، يعني اف صافا غتعطيه واحد ليماج، اف ابليكاسيون دونك تعطي اف دو اكس تعطيه اون ايماج. دونك
اف دو اكس لمن غينتمي؟ دونك اف دو اكس غينتمي بيان سور لاف دو ا. الا كان اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا، يعني اف دو اكس فين لما كينتمي لاف دو ا، راه كيكون عندك هادي راه فيها ليكيفالونس. اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو بي، يعني هادي بلا ما تخمم، يعني سي ايكيفالون ادير اف دو اكس كينتمي لبي. دونك هنا بي في هاد الحالة هو اف دو ا. قلنا اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا، دونك اف دو اكس كينتمي لاف دو ا. ولكن كيفاش، علاش بالضبط الان اكس خصو يكون كينتمي ل ا الا كانت اف انجكتيف؟ هنا غنحتاجو هاد الشرط، لان الا كانت لابليكاسيون نو انجكتيف، مثلا خديتي انت هنا شي هادي اف دو ا، اف دو ا يقدر يكون هاد مثلا اليمون خديتي فيها دي اليمون ولا دي زيليمون جايين من ا وجايين من ان اوتر انصومبل من غير ا، لان الا كانت نو انجكتيف يعني اليمون بو ادميتر بلوس دان انتيسيدون. ولكن الا كانت انجكتيف غيكون هاد اكس جاي فقط من ا. دونك دو كوم يعني اف دو اكس كتساوي اف دو ا، التعريف ديال ابليكاسيون انجكتيف يعني اكس كيساوي ا. دونك بلا ما نكتبها كوم اف انجكتيف، دونك هاد اكس ابارتيان ا. دو دونك الا خديت دو هاد ليماج ريسيبروك دو اف دو ا، دونك دي من ا، يعني الا خديت اليمون من هنايا لقيتو كينتمي ل ا. دو ليغاليتي دو، دونك دابخي لا كيستيون السؤال السابق دو، دونك الان غتكون عندنا ليغاليتي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا كتساوي لنا ا. الان دونك باش يكون عندنا ليكيفالونس، الا كانت اف انجكتيف فهذا يكافئ ان مهما يكون ا كينتمي لبي دو ا كتساوي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا. هذه يعني دونك بروميير امبليكاسيون بين هذه، الا كانت اف انجكتيف غيكون عندنا ا كتساوي لنا ليماج ريسيبروك دو اف دو ا. الان غنفترضوا ان ا كيساوي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا ونبينوا ان اف انجكتيف. دونك on va procéder de la manière suivante. Donc on va supposer que donc A كتساوي لنا l'image réciproque de f de A. Alors donc كما كتعرفوا باش نبين une application injective كناخذ deux éléments من l'ensemble par exemple de départ ونبين ان الا كانت عندي f de x كتساوي f de x prime، يعني هذا يستلزم ان x كيساوي x prime. هادشي اللي غادي نديرو نحن كذلك. alors soit x et x prime deux éléments de E tel que tel que f de x est égal à f de x prime. خصنا نلقاو ان x كيساوي x prime. هنا خصك تاخد par exemple prenons a l'ensemble a كيساوي الأحادية x. donc f de a est égal donc هو غيكون ان ensemble هو كي contient واحد un singleton. donc هو هاد l'ensemble f de x كيساوي كذلك، حنا افترضنا f de x كيساوي f de x prime، f de x prime
دونك عندي اف هادي اف دو ا كتساوي لنا اف ديال هاد اكس بريم. دونك هاد اكس بريم دو هاد اكس بريم لمن كينتمي ليماج ريسيبروك ديال اف دو ا. هذا حسب التعريف ديال ليماج ريسيبروك اف دو ا. حنا قلنا يكون عندك تكون عندك اكس كينتمي او اف دو اكس كينتمي لبي، راه عندك ليكيفالونس هنايا انك تقول ان اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو بي. هادشي اللي درنا حنا. دونك اكس يعني اكس كينتمي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا، يعني سيتادير اكس وهاد ليماج ريسيبروك دو اف دو ا شكون هي ا. يعني اكس كينتمي اكس بريم عفوا هذه اكس بريم كينتمي لهاد ليماج ريسيبروك دو اف دو ا، يعني اكس بريم ينتمي الى ا، لان هذه قلنا هي ا. يعني سيتادير اكس هاد اكس بريم هو اكس دو هاد دونك لان ا فيها ان سونغلوتون. دونك هاد اكس بريم هو اكس، يعني اف اف دو اكس كيساوي اف دو اكس بريم، وصلنا لنا اكس كيساوي اكس بريم، يعني اف اي انجكتيف. انا ما كتبتهاش دونك شرحتها، نتوما غتكتبوا بحال الوقت. الوغ دو دونك في الاخر غيكون عندنا ليكيفالونس. دو غتكتب ليكيفالونس لان دونك الا كانت عندنا اف دو ا اف ليماج ريسيبروك دو اف دو ا كتساوي ا، هذا يستلزم لنا اف انجكتيف. عاود الا كانت عندنا اف انجكتيف هذا يستلزم لنا ا يساوي ليماج ريسيبروك دو اف دو ا دو ليكيفالونس. بعد غتكتب هاد الامور هادي. بالنسبه للدوزيام بارتي ديال كيسيون، حنا قلنا عندنا ترتيب لي كيسيون. دونك عندنا هنا الان بي كينتمي ل بي دو اف. دونك قلنا اف اون ابليكاسيون من او dans f. P كينتمي ل P de f B عفوا. alors soit P qui appartient à P de f. Maintenant on va montrer f de l'image réciproque de B est inclus dans B. عاد من بعد نبينو ان f إلا كانت سوبجيكتيف غيكون عندي العكس عاوتاني B ضمن f ديال ليماج ريسيبروك دو B. بعد غنستنتج ليغاليتي نفس الخطوات كما عملنا هنايا. هنا الان بي كينتمي ل بي دو اف، يعني اي غناخدو لما غيكون كينتمي. دابا بغيت نبين المرحله الاولى اف ديال ليماج ريسيبروك دو بي تنتمي ضمن بي. دونك اي بيان سور كينتمي ل اف. دونك هاد الايكغيك اللي كينتمي ل اف وكينتمي لهاد ليماج. دونك نزيدو نوضحو هنا اي كينتمي ليماج ديال ليماج ريسيبروك دو بي. دونك هاد ايكغيك يمكن لي نكتبوه على شكل اف دو اكس. علاش كتبتو هنا وما نحتاجش ان اف تكون باغ اكزومبل سيرجيكتيف؟ لان مكتوب هاد ايكغيك كينتمي لهادي اف دو كيلك شوز، يعني راه يكتب على شكل اف دو اكس، صورة ديال شي تعبير. دونك يمكن لي نوضع ايكغيك تيكال اف دو اكس لان ينتمي لاف ديال واحد اكسبريسيون اف دو كيلك شوز. الوغ on a posé y est égal à f de x qui appartient donc allez, qui appartient à f. donc il y a l'image réciproque de b. خصني نلقى ان هاد y كينتمي كذلك ل b. دونك عندي f de x كتنتمي l'image de l'image réciproque de b. راه قلنا هادي كتكون عندي ليكيفالونس شرحناها ديال ليماج ريسيبروك، يعني سيتادير اكس
كينتمي ليماج réciproque de B. يعني f de x عاود الآن ماشي دخلت بالتطبيق العكس f de x لما كتنتمي ل B. x كينتمي ليماج réciproque de B يعني f de x كتنتمي ل B. استعملت التعبير ديال définition ديال l'image réciproque يعني y كتنتمي ل B لأن f de x هي y. احنا إلا انطلقنا من y كينتمي ليماج ديال ليماج réciproque de B سنجد أن y كينتمي ل B. دو يعني l'image de l'image réciproque de B est inclus dans B. Maintenant, on va montrer que B est inclus dans l'image de l'image réciproque de B. Et ici, on aurait besoin que F soit surjectif. Alors, on a F, une application من E dans F. On va supposons que F est surjective. Donc, il soit bien sûr B avec B qui appartient à كتنتمي لهاد F bien sûr أو لا P de F plus exactement. دونك غناخدو واحد ال Y يسوى Y كينتمي ل B. خصنا نوجدو أن كينتمي في الآخر ل F de l'image réciproque de B. ناخدو من B نلقاو كينتمي لهاد لونسومبل الآخر. اي كوم دابا واش يمكن لي نكتبو على شكل F de X قلنا Y كينتمي ل B يقدر دونك مادام كينتمي ل B في مجموعة البصور يعني يقدر ما يكونش صورة عبارة عن صورة يعني ما يمكنش نكتبوها على شكل F de X إلا كان واحد الشرط إلا كانت سوبجيكتيف. يعني سوبجيكتيف يعني راه عنده شي أنتيسيدون أو موان عنده واحد الأنتيسيدون يعني يمكن لي نكتبو على شكل F de X بشرط خص F تكون سوبجيكتيف. دونك اي كوم هنا F est surjective donc il existe راه كيتوجدنا واحد ال X كينتمي ل E tel que هاد Y est égal à F de X. دونك عندي F de X الآن F Y كينتمي ل B قلنا Y يكتب على شكل F de X مادام هذا F سوبجيكتيف يعني F de X ينتمي إلى B. استخدم فقط التعبير ديال ليماج ديريكت ليماج ريسيبروك يعني X ينتمي ليماج réciproque de B. X كينتمي ليماج réciproque de B يعني F de X كينتمي ل F de l'image réciproque de B. صافي كتستعمل هاد التعبير ديال ليماج ديريكت ليماج ريسيبروك. المهم نرجعو للدرس وفهموا داك التعابير جيدا. احنا لقيناه وجدنا الآن إذا كان X كينتمي ل B سنجد أن X كذلك كينتمي ل F ديال ليماج réciproque de B. Donc d'où B est inclus dans F de l'image réciproque de B. ولكن هنا هاد الأخرانية احتاجنا أن F خصها تكون سوبجيكتيف. Donc d'où l'égalité. Donc c'est F. Alors non. Donc on a c'est F est surjectif. Donc كيكون عندنا أن هاد l'implication
F surjective implique F surjective implique que B est égal à l'image ou bien F de l'image réciproque de B. الآن عكسيا باش يكون عندنا ليكيفالونس نطابقوا أن من هذا لو فيت أن B كتساوي لنا F ديال l'image réciproque de B ونبينو أن F surjective. Alors on va supposer supposons que B est égal à l'image réciproque de B et montrons que F est surjective. Donc أنا مبغيتش نكتبها، نتوما تكتبوها. نفس الشيء غناخدو ان إليمون من B. Alors soit Y غناخدوه من مادام بي قلنا بي كينتمي لهاد اف، دونك غناخدو Y كينتمي لاف. وهنا كذلك غناخدو بي عبارة واحد سونغلوتون اكس كما خدينا في الاول ا عبارة عن سونغلوتون. دونك قلنا اف لا قلنا بي كتساوي لنا اف، عفوا هذه ماشي اف f de l'image réciproque de B. دونك قلنا بي كتساوي هاد سونغلوتون، يعني غنعاود نكتب عوض ما نكتب بي كتساوي هاد سونغلوتون غنكتب هادي مادام كاينه ليغاليتي. دونك قلنا اف دو اف دونك ليماج ريسيبروك ديال هاد اكس سونغلوتون est égal à quoi? Est égal à هاد سونغلوتون اكس. B est égal à هاد سونغلوتون اكس و B كتساوي لنا ليماج دو ليماج ريسيبروك دو B، يعني عوض ما نكتب B كتبت هادي لأن كاينه ليغاليتي كتساوي لنا هاد سونغلوتون. اف ديال واحد التعبير عطاتني ان إليمون، يعني هاد سانغلوتون اكس il admet un antécédent. يعني هذا ني با فيد، يعني هاد ليماج ريسيبروك اللي كاينه في لونسومبل دو ديبار il n'est pas vide مادام عطى اف ديال ليماج ريسيبروك عطاتنا هاد ليمون اكس. دونك هاد ليماج ريسيبروك ديكس ني با فيد، يعني اكس ادمي ان انتيسي هاد سميتو il admet un antécédent. donc f est surjective. انا عبرت عليها شافوين دونك سبح الوقت فقط، هذه هي الفكرة. دونك كتنطق من بي كتساوي اف دو ليماج ريسيبروك دو بي و لو فيت ان اف سورجيكتيف دونك ان كاينه ليغاليتي بيناتهم قلنا هادي، وغتستنتج غتاخد بي كتساوي واحد سونغلوتون، ومادام عندك هنا ليغاليتي دونك عوض ما تكتب بي كتكتب اف دو ليماج ريسيبروك دو سي سانغلوتون ايت ايكال هاد سانغلوتون اكس، يعني خدينا بحال مجموعة. دونك راه هذا ني با فيد، دونك هذا ادمي ان انتيسيدون، دونك هاد اف اي سورجيكتيف. Merci pour votre attention et la prochaine. دونك بالنسبة رابط التمرين ولا رابط الدرس باش ترجعوا له تضعوا في وصف الفيديو. شكرا لكم.